اخويا واش نقول لك، النهائي هذا ما يتوصفش، رانا في la pression كبيره، الضغط كبير، وش راح نقول لك، فرحه لا توصف يا خويا، ان شاء الله ندوها. عباك شغل طولت باش تلحق السبت ولا غير رانا بواحد الضغط كبير كبير يا خو، ما عندي ما نقول لك يا خو، ان شاء الله ندوها. صاحبي مولوديا ولا غير ما شاء الله بارك الله فيه اخويا، رانا نفرحوا كيف كيف، شغل من يلعبوا، شغل يتلعب مولوديا وفرحان معايا كاع وكاع قلب ورب. حفظك زعما لا غير ça fait plaisir، كل ماتش انا نروحو نريحو في وسط ال virage، راك معايا، اللي تما كاع يعرفوه، كاع يرحبوا به، راك معايا، يغني défouler. ورانا ندوروا في الاحياء الشعبيه، رانا في باب الواد، رانا في القصبة وين وراي يكون الهول رانا تما. رانا تما. تريكو تاع مولديه، تريكو. نهائي يا خو، l'USMA كي تكون في نهائي حاجة واحدة اخرى، يا كي تلحق finale يولي حاجة واحدة اخرى تولي. السيد احمد الله غير يفرح معايا كاع المناسبات تاع l'USMA. انا راني حاب ديها في l'USMA في خاطره برك، راني حابة هو يفرح. هذا الله يحفظك حبيبي. انا كي يفرح هو هذاك هو ال plaisir. ورانا نفرحوا كيف كيف. راني نزها معاه و ن défiler شغل chauvin كاع، شغل l'équipe تاعي، l'essentiel هو يفرح. الله غير صح، الله غير ربي يحفظه يا اخويا. message les joueurs، ان شاء الله يريحوا بالحرارة اللي راهم بها وشوية حرارة نجيبو coupe d'Afrique، وما حابين تصرى كيما 2015 وكذا. عندنا 23 سنة حنا نسيو، هذه خطره ان شاء الله تاعنا وتقعد عندنا. وش راح نقول لك، مزيان يرحم بابك، ريح بالحرارة اللي راك بها، ومحيوس marquer يرحم والديك marquer. يا بن شيخه général يا خو، وش راح نقول لك، الدور تاعك دوكا تسمى كما يقولوا دور المدربين يا خويا، ان شاء الله ندوها ونفرحوا والباقي علينا في tribune.